اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. مرحبا بكم البنات. اليوم رانا عند العملاق البلاستيك. عندي حوالي 3 شهور ولا 4 ما صورش عنده بسببكم على بالكم النفاس ال bébé صغير. هذا وين بسم الله، هذا وين كي وصل العيد كي احتجتهم انا كي تفكرت بلي حنقضي عليهم باش راني جيت ندير عليهم دوره مساكن. لا غالب يعني شحال من مرة يعيطوا لي للتصوير والسلعه جديدة وال solde والعروض، لكن انا الله غالب كانت عندي ظروف مع ال bébé الصغير وال césarienne راكم على بالكم. اليوم فرغت ودرت لكم جولة كاملة انا وريان. حخليكم كملوا la vidéo الاخر، شوفوا الاسعار شوفوا التفاصيل. صفحتهم فيسبوك العملاق البلاستيك، وايضا راح نعت لكم كما نقولوا مستلزمات العيد، شغل الباسينات الماس الفحم كل حاجة بسعرها. اليوم ما كانش حاجة بلا سعر. معايا ريان عندها كل الاسعار. ريان هذه ما ذكرناش سعرها قبيل. تاع البيض 30000 30 يعطيك الصحة. وكاين تاع 15 ب 15000، كاينه ب 15 وكاينه ب 30. واحد يعني هذو الكيسان ثاني ما ذكرناش ال bleu هذو، وهذو الطاس بكيسانو. شوفوا نبداو بالحاجة. اول عرض عند جابوني هما هذو سلل هكا تحديد تاع les fruits، يعني ها تقدروا تحطوا فيها بزاف حوايج، تقدروا les fruits تقدروا خضرة في ال balcon puisque حديد ما يصرى لها والو. هذه السلة العرض تاعها 100000 هكذا يا ريان. هذه راهي ب100. هذه اول حاجة. شوفوا الحوايج بزاف بزاف بزاف، على بالي مش حنقدروا نصوروا كلش. نبدا نصور لكم هذه، نزيدكم glacière، نزيدكم رياشات، ونروحوا للماس واساسيات تاع العيد يعني. ومازال الجزء الثاني ان شاء الله يكون فيه الباسينات، يكون فيه الحوايج التفاصيل الرقيقة هذيك تاع العيد. المهم ال support هذا تاع الحديد راهو solde ب 100000. deux marques في glacière، كاين فردي وكاين الكا هكذا. الاسعار من 135 لاغلى وحده فيهم واكبر وحده فيهم دير 460. سما كل وحده وسعرها. مثلا كاين هذه مكتوبة 135، هذه 150، كاينه هكذا كبيرة، كاين بزاف يعني les modèles. هادو كامل les modèles تاع ال glacière ريان صورناهم الكل. يا اخي شوفوا هذه ثاني شنو مليحة، انا عجبتني هذه. شحال تاع فردي؟ هذه الكو بلاستا هكذا. هذه بقدا 185، هذه كبيرة قدا فيها 18 لتر. هذه 185، كاين قل كاين كثر. المهم الاسعار تتراوح بين 135 حتى ل 400 500. هادو شحال هكا؟ 10000 25 35 65، 10000 حتى ل 65. روح. والرياشات؟ الرياشات كاينه من 420 ل 480، من 420 480 450. هذه ال noir 450 وهذه 480. ثاني تنظيميه راهم كاينين. هذه شحال ريان؟ هذه قلت لكم ريان سعرها ب 10000، 25 اللي اكثر منها 25 وهي رايحة. هادو شحال داروا الصفيات هادو؟ 20. هادو هايلين. نشوفوا اللي ما حبش تصلح ليك القطاره هذه هكذا 20، deux pièces مع بعضهم 20. وكاين هادو المنظمات تاع الفريكو شحال؟ الصغيرة ب 10000، الكبيرة ب 25. الصغيرة 10000، الكبيرة 25. 25. وكاين الموديل هذا، هذه شحال؟ 25. هذا الثاني قلت لكم ريان سعرها 25. الباسينات الشفافين يهبلوا 25 10000. هذا دوك نشري منهم، هذو عجبوني الشفافين puisque العام اللي فات شريت تاع الالوان تقريبا كامل فزدوا لي، خلط فيهم زوجي نهار طول ويخمج فيهم وفزدهم بال ciment وذاك. شوفوا الشفافين هايلين هكا ب 10 والكبيرة 25، مكانش كثر. هادو هما زوج احجام بركة. نشوف زيدوا نديروا جولة هنا. المنظمات راكم على بالكم تاع البيض، les porte-manger الكبار هادو اشكال انواع تاع التوابل. هاد العلب شحال؟ شوفوا هاد هذه deux étages 120 وهذه étage واحد 45. هذه قلت لكم هكا تاع زوج 120 وتاع étage واحد 45. زيد واش ما صورناش. هادو السلل شحال منظمات؟ هادو ب 35. اللباد اللي طبقوا عندي منهم هبلوا هادو روعه، راه هادو هايلين. هادو هاهم 65. porte-manger الكبار ريان spécial العرايس، قولي لهم ال plaques سوشوار، قولي لهم انت ليه نقول لهم انا قلت لكم ريان spécial العرايس، سوشوار الحديد امورات تاع العرايس اكل 85 يلموا فيهم. يعطيك الصحة. هادو الوحدة ب 85. ها روح زيدي. هادو اكل. وهذه ال porte-manger تاع 10000 les couleurs. هادو les porte-manger منا ب 10000. porte-manger تاع الفكوسه محتاجوها نساء اكل تاع دوكا فكوسه شحال دير؟ 15. يعطيك الصحة. الحصالات 10000. تاع الكاتشي وينهم كاينين موديل. وهادو الكراسة تاع البنات الصغار هكا، كراسة تاع الولاد هي. هادو شحال داو الكراسة هادو؟ 35. هادو 35. كاين تاع العرايس spécial العرايس تاع 45. هادو 45. يعطيك الصحة. هيا راهي نزربوكش باش ندير لهم دوره كاملة. الباسينات منا مش ما هضرناش على ال prix تاعهم. هادو كاين تاع 20، كاين تاع 25، كاين تاع 30. هادو الكل هنا يديروا ب 20. تسمى من 20 حتى ل 35. من حتى ل 55 الكبيرة. اكبر وحده. يعطيك الصحه. القرع تاع الزيت هذا شحال؟ كاينه من 8000 ل 15000، 8000 صغيره، متوسطه 10، الكبيرة 15. خلاص. هذوك les boîtes spécial micro-ondes ويحكموا الزيت سخون 10000. زيت منظمات هادو. 10، هذيك 15000 تاع المغارب spécial. تاع 15. زيدي تشوفي نروحو ريان منا، ريان نروحو لهادو. هادو هاي. شحال فيها؟ 65، 6 6 من كلش، 6 مغارب. 6 مغارب، 6 فراش طماس و6 طباسه. طباسه، يعطيك الصحه. و même تربح منها porte-manger. هكذا على بعضها 65. فيها ال rond، فيها ال carré. وهذه وينه؟ هذه الموديل اللي نهار، هذه ال carré شحال دارت؟ 65. 65، 65 كيف كيف. اصلا تشوفي هذو القارورات تاع ويه نصنا يبعدوا، شوفوا الناس من ثم ما شاف. شوفوا قلت لكم ريان Top Chef، هذه عند جابوني راهي ب 35. هذه واش يحطوا فيها ريان؟ صح كلش. هذه راهي ب 35، 3 pièces. 75. هادو منا تاع البيض، هادو les porte-manger على بالكم بالانواع كامل، aluminium، papier film، كيسان هكا تاع الولاد تاع البلاستيك. ريان الكيسان تاع الولاد شحال؟ 15000. شوفي هادو زوج ب 15، اللي تحب تدي وحده ب 7000. هادو زوج ب 15، هادو ندير اللي فتي ب 5000. هادو ندير رزان ورا من هادو ما يتهاوشوا على الكيسان. شوف 3 pièces ب 15. هادو 3 pièces. 15. 15. هادو ثاني منها من هادو تاع الدلاع ثاني جاوا. 25. شتهم يهضروا عليها. هادو فيهم 4 ب 35، وهادو فيهم 3 ب 45. هذه المغرفه تاع la crème. يعطيك الصحه. عندنا من الكبيرة للصغيره. عندكم صغيرة ثانيه. بالاحجام هي. عندنا هادو les tubes تاع jus 15000. روح. وعندنا السبته تاع الفريشيدير بالولاد. اللي تسكر، هذه عندي من زيت. les ventouses هادو قولي لهم بال garantie واحد. هادو هايلين معلقه منهم. 45000، يقعدوا لك 4 سنين 5 سنين كي والو. زيدي. وهذيك اللي نهزوا بها كيما نقولوا اللحم، نقلبوا بها اللحم، الحوت، واش بغيتي. شحال عندنا support تاع التليفون هذه 25. هذا وشني؟ وال support تاع التليفون هذا. ما عرفتش تاع ال chargeur، واحد الوقت خرج كيف فوركس هاي. فهمت. هاي ب 20. زيد. وعندنا هذه اللي ديريها كيما نقولوا في الباب. باش ال passe ما يخبطش في الباب، في الحيط ولا في ال frigidaire. OK. وهذه وشني رايان؟ وهذه هي lampe LED. lampe LED برك. زيد. هذو البلاطوات شحال؟ 50000. هكذا شوفوا يهبلوا هادو ب 50. كاين هذا الموديل، كاين الموديل هذا. زيد واش نزيدو نصور لكم؟ دوكا نروحو لحوايج العيد، تحضيرات العيد. على بالكم عند جابوني عنده كلش. شوفوا البيسينات، الفحم، الماس، اي حاجة تخصكم في العيد كيما نقولوا حوايج رقيق عنده. حنا اليوم انا شحال نصوروا كلش لانه البيسينات وهذوك déjà خلاص، وانا جيت retard اليوم، بصح الفيديو الثاني ان شاء الله قبل العيد راح نصوروا البيسينات وكل التفاصيل. شوفوا هذو les supports، هذو الفاليزات تاع الماس، هذو انا عندي منهم، راكم شفتوها معايا، عندها عامين 13 شريتها كنت هديه لزوجي. هذو يعيشوا، هذو تاع عمر، شغل تشريو هكا série تتهناو من تاع تشريو بالحبه. كاين انواع بزاف، كاين 300، 400، 500، كاين كثر، كاين قل، كاين الكبيرة اللي فيها كلش 880، كاين كلش. بلا ما ننسى البروم والحوايج هذو تاع ال inox متوفرين كامل. القطعة كاينه، الماس، الحجرة ديك اللي تمضي، كيفاش يقولوا مطارق تاع الشوا. زيدي راهي كش ما نسينا حوايج العيد سنديروا لهم دبره من هي. شوفوا بلا ما نهضروا منا على les services وتاع الماء زمزم وتاع الحليب تاع القهوة، هنا كلش راهو كاين. منظمات ثاني هادو تاع القش راهم كاينين. شوفوا طباس هادو واش مليح. نكمل لكم في الماس. الماس كاين بالوحدة، كاين بالفريزه، نتوما واسعاركم. انا ننصحكم تشريو فريزه مسقمه تهنيو عليكم طول، puisque تقعد سنوات ما يصرى لها والو. كاينه الحطبه خي اللي قطعوا لها، شحال دارت الحطبه؟ 35. القطعة قالت لكم الحطبه اللي قطعوا لها اللحم قالت لكم 35. اللي شعل الفحم شحال؟ 20. هكذا باط. حبيتي تدي حبه 5000. تبيعوا بالحبه هكذا باط ب 20. انا شي puisque يسهل تشعل الفحم دقيقة. تحبوا تشريو بالباط 20 وبالحبه 5000. نزيد نشري من هذا. شوفوا جات فرصة نقضي طول على العيد نتهنى. هكذا هذه شحال دارت؟ 65. هذه 65. واللماس هذو بالحبه. يعطيك الصحة. شكاره تاع الفحم شحال دارت؟ 25000. هذه شكاره الفحم ب 25. زيدي راهي نشفقه في حوايج العيد. ال four ثاني متوفرين، ستو جبتو منهم. ال four شحال داروا راهي؟ شوفي الصغير 900، الكبير 1200. ال four قالت لكم الصغير 900 والكبير 1200. ها. ال four عندهم 900 وعندهم ب 1200. شوفوا القطاعه صورناها لكم هذا وين ب 35، لكن الجابوني جا قال لك بدلوا لها السعر، اقلبوها ب 25. القطاعه راهي ب 25000. ايه شوفوا تاع ال maïs اللي سقسيتوني عليها متوفرة، مازالت كمية ولا كاين شوية برك؟ كاينه. شحال ال prix تاعها؟ صغيرة 220 والكبيرة 320. 220 320. شوفوا لي احكي شوفي راهي دقيقة. هذو اللي سقسوني عليها تاع ال maïs، ها كاينه ب 220 وكاينه ب 320. الرحايه تاع اللحم تاع العصائر هذو كامل راهم كاينين منا. وشني ديما المحل فيه الغاشي، ديما شغل نصوروا بالطرف، ما نقدروش نصوروا كلش كلش كلش. فاليزات هذو راهم متوفرين في الانواع كامل. نزيدو هذو تاع الاخر تاع الشوا شحال؟ 25 بالحطبه و20 simple. شوفوا simple 20 وبالحطبه باش ما تحرقيش كتاع حكمي 25. نزيدو نعقبو منا هذا متولات له. اي جبتي التيلو تاع تويقي هذاك شحال يدير هكا؟ 45 متر و20 على 140. وقولي لنا كاين في porte-balcon ثاني 75000. porte-balcon قدا فيه ال métrage كبير، متر 42 على متر و20 هكذا، متر و20 على قدام متر و40. صبر شوفي نحسب تكفيني ما تكفينيش. هكذا قدا قلتي لي سعره 45 والاخر 75، الكبير 75. نزيدو نعبر 2 كيلو ب 25. ها هو الحمد لكم. وهادو البانيوات الكبار شحال دايروا؟ كاين من 55 ل 85. هذا شحال اكبر وحده؟ كبير في 85. هذه مكتوبة double XL، هذه ب 85 والصغار 55 مطلعه كيف كيف. وروح شوفوا ثاني منا كاين les porte-manger تاع البلاستيك، كاين البروم تاع la poubelle ثاني كاينين. شوفي دوك السل الكبار شحال دايروا؟ هذوك spécial للحفافات باش يلموا فيهم. قلت لكم هادو spécial الحفافات يهبلوا هادو تاع 100 هكذا. هادو ثاني منا هادو تاع سلاطه شحال؟ سلاطه 25. هادو هكذا ب 25 35. زيتي. وهادو منا porte-manger هكا كل واحد جاب سعرها. الطاس هكذا شفاف، وكاين اللي بيه بالكيسان، كاين اللي بلا كيسان وكاين اللي بالكيسان. بالكيسان يدير وهذه تاع الاولاد وبلا كيسان يدير 20. وهذه تاع الاولاد تاع اللوم جاب 15000. 15000 هذه تاع اللوم. هذه حصاله، هذه حصاله صغيرة 5000 وكاين 10000. وكاين تاع الخبز هذه ب 45000. روحي زيدي باش ما ذكرناش ال prix. كيسان هذو تاع الدوم شحال داروا؟ 57000. هادو 57 بصح النوعية المليحه، الزجاج الخشين. كاين البيدون تاع la poubelle هذا اللي وراك يا سنيني ما قدرتش نصورها. راهي راهي تنعت لي في البيدون اعزكم الله تاع la poubelle، وانا نقول راني نخاف من القطة، القطة راكده هنا هكذا. شحال داروا؟ 160. وشوفي الميده اللي جبناها جديدة ب 100. هذه الميده ب 100. هاي. وهذا الكوادو اللي جبناهم جديد ب 35. هادو تاع الدوش 35. هاي نروح شي. والميده قدا قلنا ب 100. ب 100. والمراوات هادو تاع الدوش كاين من 55 حتى ل 180. والخزين الكبار كل حاجة سعرها كاين من 650 حتى ل 1450. تاع التركيب جبتو الكبار هادو غير مزية ماشي معايا ولادي اليوم كراي خليت. وهادو القجور 280. هادو 280. machine à laver ثاني وراه ما شفتهاش قدا دايرت هذه 14 ونص باش فيها شي ثاني تغسل صبابط تغسل 100% والعصير تعصر نسبة 40% فقط. شوفوا normalement هكا درنا لكم جولة كاملة، مازالوا ما صورنا لكمش الالعاب والحوايج تاع الاولاد. دوك نروحو ندير لكم جولة parce que محطوطين برا. هادو تاع تنظيم تاع القش شحال داروا رايات؟ 65. هادو منظم 65. وهذه ب 150. frottoir هذاك تاع النشافه هكا 150. والطابيات هادو شحال داروا؟ 250. قدا فيهم la tapis فريدة. فيه tapis طويل ومعاه واحد rond. زوج، واحد طويل واحد chalumeau شحال؟ 125. شوفوا اليوم كي لقينا رايان حافظه ال prix اليوم نهبلوها، ما كاينش حاجة ما نسقسيوش عليها. والقرعه هذه 25. لانه معظم النساء يحبوا يعرفوا ال prix باش كما نقولوا يديروا حسابها. زيدي واش ما صورنا لكمش العاب ال pétrin ثانية multi smart شحال دارت؟ 2 ملايين و550. 2 ملايين و550. ريان الشويات هادو شحال داروا؟ هذه بالرجلين تفتح دوريها لهم عايش. هاي محلولة. هذه قالت لكم ريان ب 150. شوفوا شبه ثقب صغيرة مقدره وتطبقوها وتخبيوهم. وسليل تاع الخضرة 3 étages ب 80، 2 étages ب 60. راه solde. هادو نقصوا فيهم. شوفوا تاع زوج طوابق ب 60 والكبار ب 80. زيدي منا هذا وشني منظم؟ هادو تاع الخضرة spécial الخضرة. شحال داروا؟ 220. 3 pièces. étages يعطيك الصحة. هي وهذا تاع البحر الكرسي هذا يدير 1200. الكرسي ومعاه وكاين كرسي تاع البحر 350. كرسي تاع البحر 350. وهذو منا هذه 280 وهذه 180. كاين 200 كاين 280 هكذا. 140 الكراسة. والكراسه. ياسر. هذا ب 150، هذا ب 120، هذا ب 120، هذا ب 120، هذا 45، وهذوك ب 280، وهذوك ب 280. راني نعطيك الصحه، انا دخت كيف راكي حافظتهم الكل. انا والله غير دخت. شهر حفظتهم. حفظتيهم طول. شوفوا الجابوني بلا ما نذكر لكم، راه ديما en face السبيطار تاع العلمة الكبير في العبيدي. ال bus اللي حطيته له رقم 39. مازالوا شوية العاب نصوروهم. هيا نشوف قد هادو تاع الولاد الجعليلات. 650، وكاينه اللي ما فيهاش ال simple دير 250. هذه 650. هذه 650، واللي عندها غير هذه برك دير 250. وهذو؟ العود هذا يدير 250، واللي جاي simple ما عندوش هذيك الزحليقه يدير 210. ومنها؟ وهذه دير ب 280، والكبيرة تاعها ب 650. العود منها كيف كيف. وهذا كيف كيف، même prix كما قلت لك. وهذه كبيره. وهذه 650. 650. 650. طيب، شوفوا هذو الحطبات تاع التقطاع 25000. وعندنا السلال هذو تاع طباسه. هادو شحال؟ تاع الطباسه 85، وعندنا هذه تاع سلاطه اللي جبناها موديل جديد تاع 35. Les boîtes هذوك les couleurs تاع 10 اللي فيهم. والفوق تاع الولاد؟ وهذه قصريه تاع الولاد 45. 45. في موديل يعني مازال برك ما حاطيناهمش. OK. وعندنا ال comptoir من الفوقه يدير 140 حتى ل 185. زيد طابوريات هادو. طابوريات. هادو. كاين من 35 45. انعم. الابيض خلاص. ما فيش. انا شريت من عندكم قبل الابيض، نحاول نزيد منهم شوي. Normalement البنات ما نسينا لكم والو، حاولنا ندير لكم جولة. هذا ثاني اللي نشرو عليه. كاين من الكبير 95، الصغير تاعو 75. هذه وقيله اللي تحل تولي طابله. شحال دارت هذه؟ 650، معها زوج طابوريات وفيها ال grande classe من داخل 6. سما 650 على بعضها. هادو ب 20، كاين المدورين 15، وكاين الكبيرة خلاص ب 45، والمتوسطة ب 25. 20، 15. 25، 45. 25، 45. ها اختي راهي ندوختينا ب les prix. وهذا ثاني spécial للعرائس، ثاني يحطوا فيهم حوايجهم كيما نقولوا، ولا هكذا شحال؟ تقدر تحطي فيها تقاشر ولا 25 من الكبيرة للصغيره، فيها 25، 25. وهادو ما صورناهمش. وهادو كيسير ثاني حاجة مليحة ثاني ب 12000، خطي على روحك ما يتكسروش. وهذا كيما نقولوا تاع ال micro-ondes، غطا micro-ondes ب 25. هذا ب 25. spécial لل micro-ondes. شوفوا راهي انا يتشرح بطريقة جابوني، هزت عليه الحرفة يعني بالها ال solide واللي تفسد واللي ما تفسدش. هذو المنظمات تاع المغارب شحال؟ المغارب يعطيك الصحه، هادو 35، وفيها الكبيرة تاعها ب 55، تحطيها في القجر حاجة مليحة. الكبيرة ب 55. زيدي. Normalement ما نسينا والو. كيما نقولوا هذا. وكاين climatiseur هذا يدير 7.5، super car هذا 12. هذا 7.5 ملايين. السلل هذو؟ من الصغيرة للكبيره، عندنا من 55 ل 120. وعندنا l'Oasis هذه ب les couleurs، راهم les couleurs من الفوقه، كاينه من 120 حتى 160. ديما الحاجة الشفافه البيضاء اللي t'attire في التخبيه. عندنا les boîtes هذو البوله les spéciales، مثلا تحبي تخمري العجين، حبي ديري تخبي فيها الماكله. وعندنا هذه الصفية تاع البيض ب 15، هذه ثانية مليحه. هذه شحال؟ هذه دير ب 30، الكبيرة تاعها 45. وعندنا هذا الموديل، شوفي الزيتون، الحمص، واش تحبي. وعندنا اللي تجي مقسومة على 4، كبيرة تاعها 35، هذه 10000. هادشي فيه. كاينه المتوسطة تاعها. كاين غير الفيرا. 15، les couleurs اللي قدامك ها هما يقعدوا. هذه عجبتني، عطيني عايشه. كاينه هذه. هذه شحال قلتي لي؟ 10000. هذه عجبتني، الزيتون لكحل والزيتون cassé. يعطيك الصحه. في الفريكو. تربحي سله وتربحي porte-manger. ونخبي فيها طول وما تبقاش الريحة في الفريكو. هادو ندي منهم. مليح. هادو ندي لي ال cassé والزيتون لكحل. كاين غير في الصغار، وكاين هذه الكبيرة مقسومة على 4. عجبوني الصغار. مليح. والبيدن منا؟ والبيدن عندنا كيما نقولوا من 25 ل 35. هذا الموديل ثاني اللي يحاول بها بلي. شوفي. هذا بقداه؟ 35. عندنا هذه spécial للدجاج، الخضرة قطاره تقطري فيها الدجاج، ها هي سله spécial 25. عندنا هذا بدون منه، بدون منه كيما نقولوا طابوري للحمام للنساء 35. 35. هذا.